السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. الغالي جمال منور يابا، اليوم مدلله بحضنك هنا. هذا المدلل شلون سعر الارنب؟ والله بخمسة، الواحد على 5000. اليفات وحلوات، وجبة جديدة كلها على 5. منور الغالي يما اخوكم جمال. قد ذني اخوي؟ 150. ذني 150,000. طيره وفحل؟ فحل نصبه ورعشه كعكه، طيره طماطم. طيره طماطيه رمانيه، والفحل نصبه ورعشه. هناك الزوج ب 20 واكو ب 15 واكو ب 25، كل من وسعره. زوج ب 15، اكو ب 20 واكو ب 25. ذني زوجهن 10,000. مساكي طيره وفحل. زوجهن 10,000. الحمر بيعه واحدة على 13، والتور زوجهن ب 30، وهاي التك بيش؟ هاي ب 15. هاي ب 15 وحدها، وذني ب 30، والحمر بيعه واحدة على 13. هذني الزوج 15,000. اي زوج يعجبكم سعره 15,000. هذني بيعه وحده زوج على 20,000، امهات عيون السود. بيعه وحده زوج على 20,000. بس بين هذا شاد، هذا شاد وهذا شاد. عندنا بيعه وحده على 12؟ بيعه وحده على 12,000. سطح ذني، سطح بيعه وحده على 12,000. هذني ب 80,000، خمسة ب 80,000. زين رمانيات وياهم بناتهن. زين كعكل والله العظيم. هذني الزوج على 25,000. هاي الخانة مال اخوكم سجاد. هذني الفحيل الزوج على 25,000. انت معدل حبيبي. نهايته على 25 اخوي؟ نهايته على 25. نور مرتبه. حيل حلوات مثل ما تشاهدون، يم اخوكم سجاد. هذني بس طواير؟ هذني بس طواير، على ايش قد حبيبي؟ لا صح، على ايش قد سجاد؟ على 20,000 هاي الطواير. من هذا الاخبار. ها؟ ليش؟ هذا الشاد مو ياهن المصبوغ. طواير بس على 20 الزوج. سعد ذني هن وتجوه على 10. هذني على 10 شلع. هذني وذني ولايفهن. هذني الولايف مالتهن. الزوج على 10,000 ذني. الزوج على 10,000. سطح ذني وذني وياهن اخواننا الاعزاء. بيعه واحدة على 15,000، واذا تلقطون منهن على 20,000. هذني ولايتهن. عنابر سرة. بيعه واحدة على 15,000، واذا تلقطون منها على 20. بيت زوج اخوي؟ اخوي هذا الزوج 75. زوج على 75. تيدي هذا؟ تيدي. تيدي تور تيديات. هذني تور تيديات. زوج على 75,000. بيعه وحده يلقطون منهن؟ يلقطون منهن بيعه وحده على 75. يلقطون منهن بيعه وحده زوج على 75,000. تيدي ذني يسموهن. هذني هم تيدي على 75. هذني ولايفهن. ها؟ تيدي نقي هذا. تيدي نقي الزوج على 75. تيدي نقي، الزوج على 75. سطح ذني حبيب؟ ذن سطح طير بعقوبة. على ايش قد؟ هاي على 35. زوج؟ زوج ب 35. زوج 35. فحل بس فحل. فقط فحله ذني، زوج على 35، يطيرن ببعقوبه، محافظة دياله. زوج على 35,000، سطح فحل. ذني حبيبي؟ على 14. على ايش قد حبي هاي؟ هنا على 15. كتب علينا هذا تصميم وحبايب قلبي منورين. خدمة الطيبين. زوج على 15 ذني؟ 14؟ هذني على 14. فيهن عيون سود وعيون بيض. طاير حيل ولايف حلوات. دولتها كلها نسوله. الغالي منور. جو حمودي بعد قلبي. شلون الصحة؟ الله يحفظك. شلونكم زينين؟ شلون الصحة؟ شلون صحتك؟ الله يخليك. شلونك انت؟ ذهب صافي. شلونكم زينين؟ عيني افتح لنا الباب. شوفنا الطيور. على 3 لقط، الزوج ب5. يابا اليوم حتى بطاريق وياهن. كل شيء اليوم موجود، كل شيء. دك ب3، الزوج ب5. دك ب3، الزوج ب5، يم اخوكم ابو كاظم. خضار شو تريد؟ موجودات. تنزيلات. كل شيء موجود. دك على 3، الزوج ب5. وهذا منورين. وهذا على 2000، زوج ب4. زوج ب4، تك ب2000. تك ب2000، زوج ب4. طيور حلوة ونظيفه من اصور. ها العزيز بعد قلبي انا على 4، الزوج ب8. زوج ب8، تك ب4. ذني حلوات، تور حلوة نظيفة ومجنحه، بيهن بس 3 مقصوصات. اي تك على 4، الزوج ب8. كلها طيره بحل، اللي يريدها اللي يريد يلقط ما يخالف. هذا عندنا عرايس طين تور. اي تك ب3، الزوج ب5. هنا على ايش قد؟ لان العرايس الزوج ب10. هنا الزوج على 10. من عدد التور مبيوعات. التور مبيوعات والهنداويات مال الزينة الزوج ب10. بس على مود الطيور. تاكل المليون. ولد الغالي ايش طالع اليوم عمي؟ بعد قلب عليكم باللايكات والاشتراك عمي، زلمة تعب ومونسنا كبير. يزيد ويبارك عمي، يزيد ويبارك ان شاء الله. دير بالك على المتابعين عمي. اجيتك على مطر محمد. دير بالك على المتابعين عمي. ذهب ذهب هذا غالي منور. جاسم ابو حسين عيني، هاي على ايش قد؟ هذني مخاليف، هذني 22 واحد مخاليف بس. مبين الطير من الفحل؟ لا والله ما مبين. بعدهم ما مبين الطير من الفحل. مقاصيص جلدات فرخ. هذني مقاصيص جلدات فرخ يطيرن بالشعب. على ايش قد؟ هذني ما اقول لك على 18. على 18 بيعه واحدة ذني. جلدات فرخ بالشعب. يطيرن بالشعب. منطقة الشعب بغداد. على 18 بيعه واحدة، بهن حفاي وبهن محجلات. الغالي الغالي اي عندي بس طواير. فقط طواير ذني؟ على 15؟ اي والله بس طواير. هذني فقط طواير على 15. بهن زوج كمرليات. الغالي جاسم ابو حسين اخوي. تعالوا له ما يقصر وياكم جميع ايام الاسبوع. سوق بغداد الجديدة يوم الجمعة يم جامع الخلفاء بسوق الغزيل. والله والدك ابو جاسم. ورد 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 اخوي حبيبي. الغوالي منورين حبيبي، شلونك؟ شلونك ابن عمي الغالي؟ ايش طالع اليوم بالشوارع مرتب اليوم؟ عيني هذني مصبوغات؟ اي مصبوغات. على ايش قد حبي ذني؟ الزوج على 12 وبهم مجال. الزوج على 12 وبهم مجال، مخاليف ذني مو؟ مخاليف مصبوغات، الزوج على 12 وبهم مجال، العدد 20. مخاليف ما مبينات، طوير من الفحيل، مصبوغات اخواننا الاعزاء مو لونهن الحقيقي. على ايش قد حبيبي؟ ذني زوج على 25. زوج على 25 وبهم مجال. على المطيار ذني؟ على المطيار والسطح. على المطيار وتطير بالسطح مالتها. على ايش قد حبي؟ زوج على 40 في الميزانيات والماليات. زوج على 40 ذني. وبهم مجال. زوج على 40 وبهم مجال. هاي هنا الزواجل، الزوج ب2000، التك ب1000، اسعارهم مناسبة. الواحد ب1000، اي زوج على 2000. هاي الزواجل اسعارهم مناسبة. تك ب1000، الزوج ب2000. تك ب1000؟ هذني هم التك ب1000. الزوج ب2000 هاي الزواجل. البصرة وعليه. ها؟ اي تك على 1000. هذني بيعه وحده على 25,000. طيور حلوات مثل ما تشاهدون. الزوج على 25,000. محمد تيفي، تشرف بيك اخويا. هذا المكعكلات الزوج ب40. مكعكلات الزوج ب40. لا لا عمي لا والله. هذا الزوج 40 كعكلات. الغالي هادي الزيدي، مشتاقين اخويا، شلون الاخبار؟ سوق بغداد جديدة، عيني هاي عنابر سرة؟ عنابر سرة عددهن 14 واحد. العدد 14 ذني عنابر سرة، يم هادي الزيدي. ذني الزوج ب 30 شدع كلهن، الزوج 25. اذا تاخذوهن كلهن الزوج على 25، واذا تلقطون منهن على 30. طيور حلوات مثل ما تشاهدون، ديل ازرق. طيور رعاشات كلهن مثل ما تشاهدون. الزوج على 30 اذا تلقطون منهن، اذا بيعه واحدة على 25. زناقي وبصاروه. زناقي وبصاروه، الزوج على شقد؟ على 10 شلع. الزوج على 10 شلع. عين اطلع لي يم التور والحمر. طالع الحمر شرقه. اي على شقد؟ الزوج مالهن 14. الزوج على 14 هاي الحمر. شرقه ذني يسموهن؟ اي 16. شرقه ذني يسموهن. 16 واحد. العدد 16. شلع على 12. شلع على 12,000. وهاي التور. اي الزوج مالي على 10 شلع. الزوج على 10 ذني. هاي حبيب هذني بدرنقات مال زينة تحاجيل. على ايش قد؟ الزوج على 15. نهايته على 15؟ على 15. نهاية الزوج 15. هاي شماعي. هذني شمعيات؟ اي. الزوج على ايش قد؟ الزوج مال 15. الزوج ب 15. ذني شمعيات، ذني على المطيار. شمعيات على المطيار ذني. الماديات شمعي. الاصليات ذني. الرس الاول هذا؟ الرس الاول. الرس الاول هذا. مال الشلبي. هذني محيرات؟ الزوج ب 20 محيرات ذني. 17. حمر محيرات العدد 17. هاي يم اخوكم هادي الزيدي. اليوم ذهب صافي اليوم. طالع اليوم منور. ان شاء الله منور. هاي التور على ايش قد عيني؟ هاي التور على 10 شلع. بيعه وحده؟ بيعه وحده. بيعه وحده على 10. 22 واحد. العدد 22. عيني هاي الحمر. الحمر ذني مال زق مو مطيار. دايات؟ الزوج مالي 10. دايات الزوج على 10. ليش هذا عيني؟ هذا دمكش مال زينة. اي هذا ب 25,000. هذا ب 25,000. دمكش مال زينة روسي هذا كلش حلو. عيني ذني الدماكش. الزوج ب 20. هنا الزوج ب 20. هنا هنداويات. حمام زينة وهذني هنداويات. هذا هم اي تك على 10 الزوج ب 20. هنداويات تك على 10 الزوج ب 20. وهذا دمكش ب 25 وبي مجال. هذني طيرا بالقريعات، العدد 40. يما اخوكم سلوان بسوق بغداد جديدة. هذني بيعه وحده على 12,000. يما اخوكم سلوان بصف هادي الزيدي، تعالوا له ما يقصر وياكم. زوج على 12 بيعه وحده، طيور حلوات يطيرن بالقريعات ذني. تحياتنا لك اخويا سلوان. حبيبي هذا يجي تاخذه. ارافل افريقيات بيعه وحده على 50,000. الزوج على 50,000 بيعه وحده، ارافل افريقيات. حيدر حيدر بيعه وحده ذني، الزوج على 50,000، ارافل افريقيات. سطح حفاي ذني اخواننا الاعزاء، حمر وياهم بدرنقات حفاي. زوج على الجد اخويا؟ زوج على 40,000 على المطيار، يطيرن بالصويره ذني. حمر وبدرنقات، زوج على 40,000، الكل حفاي، طواير فحل؟ طواير فحل ومزاويج. ايش قد العدد ابو عباس؟ 76. العدد 76. العدد 43. ارافل العدد 43 يم اخوكم ابو عباس على 14. الزوج على 14,000 بيعه وحده، طواير فحل؟ طواير فحل وياهن فحل هديه، وياهن فحل زايد هديه. ايش قد قلت لي العدد؟ 43. العدد 43. الزايد فحل وياهن هديه على 14,000 بيعه وحده يم اخوكم ابو عباس وبخدمه الطيبين. هذا الساعدي، هاي البطاريق على ايش قد؟ 4 ب50,000 ذني، طيره وفحل وياهن بناتهن يم اخوكم عماد الساعدي. حمام البطريق. عين سيد، هاي تيدي؟ كلها تيدي. على ايش قد؟ الزوج 75. الزوج على 75. حمام تيدي مشروط على شرط، يعني اذا بي اي اشكال يرجع على الضمان، مطيار وبيض وشد، اي اشكال يرجع. وهذا نفس السعر؟ نفس السعر تيدي. الزوج على 75,000 يم اخوكم سيد نزار، بها مجال وبهم مجال، مو سعر نهائي. صح عليك؟ هذني ولايفهن اخواننا الاعزاء، وينهم عشاق التيدي؟ اي زوج على 75,000 وبمجال. محل اخوكم سيد نزار. طيور كلش حلوات وريشه مثل ما تشاهدون، ريشه بالمطيار. يعني سيد نزار، هاي الفوق على ايش قد؟ 15. اي زوج 15؟ اي زوج 15. هاي التور. وهذا الشاملي؟ هذا ب10. والسلفر؟ 7. هذا ب7 مبيوع. وهذا قلت لي بيش؟ ب10؟ هذا ب10 مبيوع. التور زوج على 15 ولايف. هاي شلون سعرها؟ نفس السعر؟ هاي وياهن الرومانية. اي زوج على 15 بيعه وحده وياهن مكعكلات. عيني افتح لنا هذا الباب، ايش عندك هنا؟ هاي بس رمانيات وعنابر سرة. عنابر سرة ورمانيات. الزوج على ايش قد؟ العنابر على 15. العنابر على 15,000. والرمانيات؟ الرمانيات على بيتنجانيات الزوج 35. الزوج على 35 رمانيات وبيتنجانيات. ها ابو جاسم شلونك قلبي؟ عيني سيد. هاي ب 18. هذني ب 18,000 سطح، امهات عيون السود. ولا واحد يريد من الولد ما عليه محمد. هذني امهات عيون السود يم سيد نزار على 18,000. ها ابو جاسم خدمة الطيبين. لا تتاخر علي. يلا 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 حبيبي سيد نزار، النور الغالي. النور يا قلبي قلبي. هذا التيديات الزوج على 75. الزوج 75. حمام تيدي. هذا مشروط، شرط البياض والشد والطير اذا ما يطير يرجع. ربي يحفظك. محل الان يعني مو محل سيد نزار، عنده سطح مال تيدي. والعيون محمد، اي واحد يجي من طرف محمد يطيح له من السعور. ربي يحفظك. طيور مشروطة، طيور تيديه نقية، امهاتها موجودة، اللي يريد يشوف امهاتها هم مراوي امهاتها. زوج على 75؟ زوج على 75. زوج 75,000 وبي مجال. تيدي درجه اولى نقي. هذا طرقه وحشية وياهم بلبل، هذا العربي وحشي. البلبل ب 10,000، الطرقه الوحدة على 15. الطرقه الوحدة على 15، وهذا البلبل ب 10,000. بلبل اليف وحلو. 75. هذا ب 75,000. في مجال؟ في مجالين. ربي يرزقك. نهايته 70. هذا بلبل اليف. هذا بيش هذا دجاجات بولونيات بياضات، اثنيناتن ب 50,000، تلقوهن بمحل مالك. دجاجات بولونيات. اثنينهن ب 50,000. هذا 100. هذا هراتيات تركيات درجة أولى. اي هذا قفلهن ب 100. هذا 100,000. هراتيات قفل 100,000 تركيات. يم منو حبيب؟ يم قاسم ابو الزينات. ربي يحفظك. ديك الدجاجة هراتيات. سوق الطيور، واهم شيء اللايكات والمتابعات والتعاليق والاشتراكات. اهم شيء يستعدون اخوان القناة مال محمد TV، مال محمد الزبيدي ذهب. واهم شيء اخوكم محمد. نهاية 100 ذني؟ فوق 100. نهاية 100. الاسبانيات ب 50. هذني ب 50,000 اسبانيات نهايتهن. ديك دجاجه ب 50,000. اسبانيات كلش حلوات. يتدللون المشتركين الطيبين. نهايتين ب 50. نهاية 50,000. القاسمه بالزينات. هذني ب 75,000. دجاجتين وديج اسبانيات ب 75,000. وهناك هوجن بيهن شعر وبيهن ريش، اي تك على 20,000. دجاج كوجن تك على 20,000، الزوج ب 40. هذني ب 75 اسبانيات، وهذني تك على 20، الزوج ب 40. وهنا الكبار الزوج ب 50 كوجنات. هذني 3 دجاجات وديج كوجن، الزوج ب 50 كبار. هذني دجاجات عربيات، الزوج على 25، بيهن امهات رقيبه وبيهن عاديات. دجاجات عربيات بياضات، الزوج على 25,000. هذا الديك الهراتي ب 40، والدجاجات العربيات الوحدة على 12. دجاجات الوحدة على 12، وهذا الديك الهراتي ب 40,000. لأن العربيات الواحد على 12. هاي الدجاجة الهراتية بيش؟ هاي الدجاجة الهراتية، هاي الدجاجة الهراتية ب 30، هاي الهراتية ب 30. والديوشة ذن الواحد على 12. هاي الديوشة الواحد على 12. وهذا اخوكم الغالي جمال، ايش تحتاجون تعالوا له، اخوكم طيب ورقم تليفونه موجود بالوصف، مقابل زهير ابو المستلزمات. هاي وجبة مال ارانب يم اخوكم جمال، وجبة مال ارانب، الوان حلوة، بهم فرنسيات امهات عيون الحمر، بهن عاديات عراقيات. الزوج على 10,000، الواحد ب5، اي واحد يعجبكم على 5,000. ارانب حلوات واليفات. هي عاشت ايدك يجيب لنا اياهم من هناك. بهن صغار وبهن كبار. نهايته 5 اخويا؟ نهايته 5 الواحد. ربي يحفظك حبيبي. زوج على 50، امايات ذني، كوكتيل امايات، الزوج على 50,000. هذني اي زوج يعجبكم على 35,000. بهن ابو خدود السود وبهن orange ابو الخد البرتقالي، منجز جامبو، امايات كبار عالضمان، محل سعيد وليد. تك ب 30، تك ب 30 مو؟ هنا تك ب 30. هاي الكناريات اي تك ب 30. وهنا عندهم الفواله تك على 60، السمعة الله تاخذه. هذني قمريات زوجهن 30,000. محل ناجي ابو علي، حمام قمري، زوجهن 30,000. وهذني بلابل وحشيات الواحد على 10,000. بلابل وحشيات الواحد على 10,000. هذني ليفات شلون سعره هذا؟ هذا ب 50، هذا طوب ليش؟ هذا ب 25 هو القفاص، وهذا ب 50. هذا اليف وهذا طور. هذا طور، هذا بيش؟ هذا 100 طور ياكل من اليف، وعلى التغريد مفول 100 هو القفاص. على ايش قد حبيبي؟ هذا بس فقط فحل ذني. هذني الفحل، ذني الطواير فاردهن محمد. زوج على ايش قد؟ على 15. زوج على 15. طيور حب الوان حلوة، بي اصفر، بي مسبع، اخضر، ازرق، opaline، شو تريدون موجود. هنا الطواير وهنا الفحله. امهات عيون الحمر. زوج على 20 طيور حب، امهات عيون الحمور. فناجس جامبو زوج 25، فناجس جامبو. هنا عندك عادي، فناجس عاديات زوج على 10,000. والجاوة جاوة على 40، الجاوة زوج ب 40 والفناجس زوج ب 10. هنا الاوروبيات على شقد؟ زوج 25 طيور حب اوروبيات، اكثريتهن بحل. هنا الشكري واللاسون، بالو لاسونج وشكري، الزوج على شقد؟ على 35، زوج 35. هذا كنيور وحشي اخواننا الاعزاء، بس تغريد فقط، تغريد فحل، 125,000 هو القفص. كنيور سعره 125,000 هو القفص، فقط تغريد وحشي. على شقد الملكي؟ زوج 45 اميات حمام ملكي. هاي الطيور المغردة الجميلة، محل ناجي ابو علي، رقم تليفونه موجود، سوق بغداد جديدة، تعالوا له ما يقصر وياكم. هذن اميات بيهم بس زوج بناتهن مخاليف، عالضمان ذني. بيت ذني الهاجرمو، هذني ب 50,000 الهاجرمو، طيره وفحل مزاوي. طبعا هنا الحلوة عنده خانات اخواننا الاعزاء، الطيور يشوفهن متزاوجات يعزلهن. هذني شنو؟ rainbow؟ هذني rainbow مخاليف، بيت زوجهن؟ هذني 150 rainbow مخاليف. هذني تركيبه؟ بيت زوجهن؟ هذني ب 35 تركيبات. هذني 80، هذني ب 80 انجليزيات نصاصه، عاشت ايدك. ذني هنا هاي طيارة شاكرية برصاصي، rainbow، فوتر برصاصي، وطيارة مو كلهم طواير. المو ب 40، الشكرية برصاصي 70، وال rainbow هاي ب 50، والهوركة ب 40. ربي يرزقك. عيني محمد، زوج على قد هنا؟ زوج 20 ذني، امايات عراقي مسبع ومعدل و opaline، وبه الرصاصي opaline. محمد ذني على جد؟ على 20. ذني ايضا على 20,000. تك على 10؟ على 10. هذني بلابل وحشيات، التك على 10. هنا البلابل اي تك يعجبكم على 30، اخوكم ليش ما يخليهن جوعانات، كلهن شبعانات. اي تك على 30. هاي البلابل بلابل صغار، نهاية الموسم اخواننا الاعزاء. ال like والاشتراك اخواننا الاعزاء. ربي يحفظك حبيبي. تك على 30، محل سعيد وليث. الله يا حبيبي. هنا تك على 35 وعلى 40. ديل كامل ذني. اكو تك على 35 واكو تك على 40. هذني خواتهن. السلام عليكم. السلام. شلونك حبيبي؟ هذا محل اخوكم زهير لبيع المستلزمات. تحياتنا لجميع المشتركين الطيبين. حبيبي زهير، هذا stand على شقد؟ هذا بثلاث بيوت. 85. هذا ب 85,000. وهذا ابو الخمسة؟ كلهن الكبار كلهن نفس السعر. هذا البيت مالته يصير كبير ب 3 ب 85، هذا البيت شوية اصغر يصير ب 5 85. اكو مال طير حوب ومال غندور. عاشت ايدك، عاشت ايدك اخوي. هذا ابو الواحد هذا؟ ايه. بيش ابو الواحد؟ 25. ابو الواحد ب 25 والكبير ب 85. وهاي عنده انواع الاقفاص مال البلابل، القفص مال بلبل الصياد، هذا القفص مال طيور الحوب والمستلزمات. شو تريدون موجود يم اخوكم زهير. عيني جايب هاي الخلطة مال الكوكتيلات ذني ومال الببغاوات. بيش هاي؟ ب 20. وهاي الدله بيش؟ هاي ب5. دله هاي ب5. طبعا هواي عنده شغلات اخوكم زهير، اسعار جملة، تعالوا له ما يقصر وياكم، شغلات حلوة. خلوها المحميات مالتكم، الاقفاص مالتكم، هاي الخلطات هنا عندكم مال بلابل، البيوت مال طيور الحوب. بيوت الغندوره، بيوت الفناجز، شو تريدون موجود، والحلقات مال الطيور. تحياتنا لكم. زوروه، عنوانه بغداد جديدة، شارع الترابي مقابل جمال. هاي الشقاف للطيور، يتدللون المشتركين. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.